كان حظي حلو إن لمّا شُفت الفيلم لأول مرّة كان في سينما زاوية، وبعدها كانت في جلسة نقاش مع صُناع الفيلم، وكان في واحد واضح إن هو متحمّس أوي إن هو يسأل سؤال لوائل حمدي مؤلف الفيلم، عمّال يرفع إيده ويقف ويقعد لحد ما جاله المايك وسأله سؤال مهم، قال له: "هو عصير الجوافة اللي ظهر مرّتين في أول ربع ساعة في الفيلم، ده ليه دلالة مهمة والّا لأ؟" وده اللي إحنا هنتكلّم عليه. إزيكم يا جماعة، أنا بيير والنهارده هنتكلّم عن فيلم الفيلم بطولة أحمد مالك وآية سماحة، تأليف وائل حمدي وإخراج كريم شعبان. الفيلم زي ما هو واضح من اسمه بيدور في 6 أيام بس، عن يوسف وعليا اللي كانوا بيحبوا بعض وهم صغيرين، لكن الظروف فرقتهم، وبعد سنين كتير بيتقابلوا بالصدفة. ساعتها بيقرروا إن مهما عملت فيهم السنين لازم يوم معين هيتقابلوا فيه كل سنة على قد ما يقدروا. وأنا بتفرج على الفيلم كان في سؤال واحد بس في دماغي: هو الفيلم ده ما فيش غير بطلين بس؟ أنا كنت مستني ظهور أصحاب أو عيلة، لكن أي حد كان بيظهر كان بيبقى ظهوره محدود جدا، وأي إشارة لأي شخصية حتى لو كانت مهمة وسبب أساسي في تطور الشخصيات بتاعتنا كان بيبقى إشارة من بعيد من غير أي وجود ملموس للشخصيات. لكن بعد ما خلصت الفيلم اكتشفت إن الفيلم فيه بطل ثالث وهو الحوار. إحنا بنتكلم عن يوسف وعليا اللي بيتقابلوا مرات معدودة قوي على مدار سنين، وبنشوف التغيرات اللي بتحصل على شخصياتهم، وما عندناش أي شخصية مساندة تساعد في حكي الأحداث، فما عندناش غير أداة واحدة بس اللي تساعد في الموضوع ده وهي الحوار. وده ساعده تقسيم الفيلم ل6 فصول، إن كل فصل يبقى ليه جملة معينة هترن معاك وتسيب أثر وتبقى عنوان للمرحلة أو للفصل اللي إحنا فيه. ومع كل فصل جديد إحنا مش بنشوف تطور في شخصيات عالية ويوسف، إحنا تقريبا بنشوف شخصيات جديدة أصلا، وزي ما هم بيستغربوا من التغيرات اللي حصلت في شخصياتهم إحنا كمان بنستغرب، وشوية شوية بنفهم عملت إيه فيهم السنين. يعني مثلا شخصية يوسف بتاعت 2013 مش هي يوسف 2015، مش هي السنين اللي بعد كده، ونفس الكلام برضو مع علي، وده الطبيعي ان هو يحصل. احنا كمان برضو بنختلف بمرور الوقت، لكن اللي حوالينا ممكن ما يكونوش بيلاحظوا ده لان هم قريبين مننا، لكن لو احنا بعدنا وبعدين رجعنا التطور اللي في الشخصية ده هيبان، وده اللي بيحصل في الفيلم. تحس ان مفيش حاجة اتغيرت مع ان كل حاجة اتغيرت. ثابت بقى الفيلم والحوار بالذات سحر، حاجة كده بتثبتك في مكانك، بتفضل مركز معاها تقريبا بكل حواسك. رحلة لمدة 2 ساعات من الحوار الذكي جدا جدا من وائل حمدي اللي قدم لنا أعمال فيها حوار كتير كانت حلوة زي هيبتا ونمرة 2 وميكانو اللي هو كان من أول أعماله، واللي أنا كنت مبسوط إن أنا قلت له قد إيه أنا بحبه، وده ترشيح لفيلم حلو جدا عنه. لكن عشان بقى جمال الحوار يبان كان محتاج 2 ممثلين قادرين يوصلوا التغيرات والأحمال النفسية اللي إحنا محتاجين نصدقها، وفي نفس الوقت محتاج 2 نجوم يقدروا يشيلوا فيلم لوحدهم من اوله لاخره. وبصراحه الفيلم كان محظوظ بالبطلين بتوعه. احمد مالك ده تقريبا كان احسن اداء ليه انا شفته، ومن المرات القليله اللي فعلا ممثل يخليني اصدق كل كلمه بيقولها، وانا اقصد كل كلمه فعلا. لو حد شاف الاعلان او حتى الفيلم هياخد باله ان مفيش تغيرات في شكله او في المكياج تساعده، لكن تعابير وشه وتقفيله عينيه وطريقه تمثيله حتى في كل فصل كانت لايقه جدا على المرحله دي، ومخلياني مصدق يوسف بتاع الفصل اللي احنا بنتكلم عليه. وفعلا كنت بحس ان كل مره احنا بنقابل يوسف بنقابل شخصيه جديده، وان اللي هو عدى بيه وما تعرفش انا قدرته وفهمت تاثيره عليه. اي سماحه كانت طالعه في الاول مبتسمه كده زياده شبه دورها شويه في عمر افندي، فانا قلت ممكن تكون لسه متاثره بشخصيه المسلسل وده مش هيليق قوي على الفيلم. لكن بعد ما عدينا اول مرحله ودخلنا في اللي بعد كده لقيت انها عارفه كويس هي بتعمل ايه، وادائها ما يقلش حاجه عن احمد مالك، والاثنين عملوا في اواخر الفيلم كده مشهد خرافي خلى الناس كلها تتاثر وكلنا نستنى هو ايه اللي ممكن يحصل بعد المشهد ده. من الحاجات اللي اتكلم عليها مخرج الفيلم كريم شعبان بعد العرض هي هندسه الصوت. الفيلم قايم بشكل كبير قوي على الاغاني كانها جزء من الحوار، وتقريبا اكتر من 90% من تصوير الفيلم خارجي، يعني في الشوارع وفي الكافيهات وعلى الكورنيش، فده معناه ان في اصوات كتير قوي ودوشه، واكيد ما كانتش حاجه سهله ان هو يوازن ما بين الاغاني والمزيكا صوت الشارع وصوت ابطالنا نفسه، لكن هو عملها باحلى طريقه ممكنه وخلانا حاسين كاننا عايشين معاهم وحاضرين كل لحظه هم بيمروا بيها. في وسط كل الايجابيات دي بقى، ودول يعني اللي انا فاكرهم، اكتر حاجه عجبتني هي التوصيف. زمان بقى لما كنت بروح القاهره مع اخواتي واحنا صغيرين كانت اكتر جمله بتيجي على بالنا بلد مجنونه واهلها مجانين، اللي هي بتاعت هيركليز، زحمه ودوشه وناس بتجري بسرعه وكلاكسات في كل حته. لكن الفيلم عرض شوارع القاهره على مدار سنين كتير وخلى صورتها حلوه، مدينه تحب تتمشى فيها وتكون ذكرياتك في شوارعها، حاجه تكسف يعني. كمان الفيلم وثق التغير في الاغاني بتاعت كل مرحله واستخدم اغنيه في كل فصل عشان تخدم القصه بتاعتها، ده غير توثيق الشوارع والعربيات والموبايلات حتى مشاكل الناس واحاسيسهم، كل دي حاجات اتغيرت. والغريب ان الفيلم مش بيدور في زمن كبير قوي يعني، لكن التغير في الشخصيات وفي حال البلد كان كبير، وما اظنش انه كان الاحسن. يمكن العيب الوحيد اللي كان في الفيلم هي المقدمه، كانت ضعيفه شويه وخوفتني من الفيلم،
لكن على اخر الفيلم خدت المكافاه بتاعتها بصراحه وخلتني اتخطاها اصلا. بعد ما تخلص الفيلم هتاخد بالك ان مخرج الفيلم كريم شعبان كان حاطط روحه تقريبا في كل لقطه في الفيلم. هو ما كانش بيختار الطريق السهل خالص، هو بيختار اللي يخدم القصه وبس. والدليل على ده اللونج شوتس اللي كانت سبب رئيسي في الحفاظ على رتم الفيلم الهادي. في كام شهر نزل الهوى سلطان ورامبو 6 ايام، الثلاثه اول تجارب اخراجيه لافلام للثلاث مخرجين بتوعهم، والثلاثه كانوا مبشرين جدا. دلوقتي الهوى سلطان بقى متاح اونلاين تقدروا تتفرجوا عليه، ورامبو 6 ايام لسه سينما، واللي ما شافهمش هم يستاهلوا يتشافوا سينما، روحوا شوفوهم يا جماعه. تقييمي للفيلم بقى 9 من 10. فيلم جميل جدا واظن انه هيعيش كتير قوي قدام، وحقيقي يستاهل يتشاف سينما. الفيلم بطولة 2 بس من غير اي ظهور لاي شخصيات مهمة في القصة، ودي حاجة انا مش متعود عليها في الافلام المصرية. فلو حد يعرف افلام مصرية بنفس المواصفات دي يا ريت يكتبوا في الكومنت. ولو الحلقة عجبتكم ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب عشان نتكلم في افلام تاني. نتقابل بعدين، سلام.